فماش formation هدير، فما اقوى formation pratique في ال marketing digital و complète، فيها كل شيء و en plus en ligne، تنجم تتبعها بال rythme اللي تحب عليه وتعاود برشا مرات لين تتمكن من المحتوى ومن ال marketing. وكي يبدا عندك اي question ولا حاجه، تنجم تستشيرنا directement، l'équipe الكل نتاع l'agence، ولا زاد عندك ال numéro واتساب نتاعي ال privé، نجاوبوا على questionات، على سؤالات وتساؤلات نتاع les participants نتاع ال programme هذا بالذات، ال Digital Success، خاطر ما نحسبش الاستشارات وما فاكتورهمش séparé. Donc le programme Digital Success، juste ابعث لنا message privé، يقول formation marketing digital ولا حاجه، تو l'équipe تبعث لك التفاصيل الكل. ال programme هذا كامل وشامل في ال marketing على انستغرام، marketing على فيسبوك، على تيك توك، في استراتيجي كاملة نتاع ال marketing، كيفاش تعمل استراتيجية محتوى، كيفاش تخلي خوارزميات les réseaux sociaux زاد يمشيو ويطلعوا لك ال projet نتاعك والخدمة نتاعك على les réseaux sociaux. وفي زاد اهم حاجة sponsoring، باش تتعلم ما تخليوش يخسر لك فلوس ولا يتكلف لك برشا فلوس وتجيب résultat بال budget اللي عندك.